المعوقات كثيرة، أهمها المعوقات المالية، من حيث أنه دائرة الشؤون وحماية المقابر الجماعية لم تحصل على أي تمويل من قبل الحكومة ضمن الموازنات العامة منذ عام 2016، عدا عام الماضي 2021 اللي حصلت على مبلغ 2 مليار، لكن كان هذا التخصيص متأخر جدا ولم يتم التمكن من الاستفادة من هذا التخصيص. رحنا لسوريا، قلنا له تعال ويانا، قال أيام امتحانات وش روحوا وأنا أجي بعدين. ما أجا بعدين أجت خالتي لسوريا قالت أخذوا، أجوا عليه. يوميا يردون ما يقارب 30 عائلة يسألون عن ذويهم عن طريق المحاكم المختصة بكتب رسمية، وتم الإجابة عنهم بكتب رسمية كذلك. لدينا مقبرة كبيرة للأسف لم يتم فتحها لحد الآن، وهي مقبرة الخسفة وتل علو الموجودة في تل عفر.